صبرة طبخ المبدعين. الدرة. على قد انا ما نحبش الطويل الحوايج، كان المنادل نحبه والله بالحق. المنادل نحسه احسن moment باش هكايا تبدا مركز فيه وتاخذ فيه قرارات، تغسل الماعون ولا تطوي هكايا الواحد. انا نستعمل برشا منادل puisque نعملوا برشا هكا تصاور بتاع ميكرا والكل، donc ديما تلقاو عنا المنادل برشا. الو اهلا، شفما جديد؟ ça va ça va، نطوي في المنادل. توا زارتنا البركة. قداش يحب لك هكاكا؟ نص ساعة. OK مرحبا بيك، à tout تاي با با. اش باش نقول لها؟ شنو باش نعملو زعما؟ توا هي توا وقتها شوية، donc لازم حاجة salée وحاجه sucrée. On s'inspire. وينو جوجل mon ami؟ عشاء ضيف اخر دقيقة. فما شيء، صحاب جوجل ظهر لي ما يمشيوش اخر دقيقة. كان في تونس فما حاجات افكار، عندي الافكار. وكان شدتنا الهدرة وحبت تقعد بحذايا باش تتعشى، donc لازمني نحط حاجة على ميتي. استنى ساعة قبل ما نمشي، باش قالكم في ال cafetière نتاعي، ال cafetière تتحط فوق النار، تجي هكا تحط هذوما، تعمل هكا، ومن بعد القهوة وكتهنينا عليها. خلينا نمشي باش نبداو في ال challenge تاع اليوم، ضيف آخر دقيقة، يلا. اي يا سيدي لقيت ثلاثة حاجات يعملوا 66 كيف. باش نعملوا يا سيدك mini tacos بنين على الاخر، déjà عندي الخبز حاضر هنايا، ومن بعد باش نعملوا الكيكه البخيله اسمها ال lazy cake، خاطرها فيسع فيسع تحضر وما تستحقش كلية dosage grammage هذاك الكل ما نستحقوش. في الاخر بالكل باش نعملوا مقرونة sauce Alfredo، وهي sauce blanche راه على هذاك تبوني. هي ديما عندي مشكلة فيها، عندي شوية هكا blancs de poulet حسيتهمش جويدين، نتشتشهم فوق النار في poêle يطيبوا، نزيد نفوحهم هكايا. توا بدينا بالزيت نتاعنا، باهي باش نحطوا شوية بصل. البصل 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 ما نحبش كي نقصانو، باش نحطوا فلفل. شفت قبل ما نطيب اي plat لازم الفكرة تكون في مخي و les ingrédients الكل حاضرين، بالحق تشوفوا قداش تسهل عليكم على الاخر، et surtout ما تنساو حتى شيء. وهذوما طرف الدجاج، توا باش نفوحوا الدجاج والتشتيشه. حطيت الكركم، باش نحط شوية بابريكا، ملح، وخلط خلط خلط. هما normalement يحطوا كزبر، هوني انا باش نحط معدنوس، mais حتى هكا تنجح راه. من اللي بنا هذا اللي نعملوا فيه توا حاجة ياسر بنينه. قولوا لي اعمل ريجيم، كيفاش تعملوا وين الريجيم هذايا؟ ها يا سيدي هذا حضر تويكا. اوكيتو عندنا ال pain tortilla هذا تلقاوه يبيعوه في ال grandes surfaces كيما ال pain libanais هو. donc باش ناخذو emporte-pièce، نجمو تاخذو صحفه وتعملوها بالسكينة هكا الكل. انا عندي normalement l'emporte-pièce هذيا باش يجوني كعبات هكا مزيانين مزيانين. هوني عندنا ال pain تاعنا موجود راهو الخبزة، اما باش نعطيوها شوية طريقه تونسية. ذقت الدجاج ريحته بنينه، ما قلتوليش عاد عجبكم les challenges ولا لا. حب commentaire على اليوتيوب تنويشه ولا نسمه cuisine، وقولوا لي انتوما كي يجيكم ضيف شنو طيبوا له كيما انا نودكم ودوني. انا هوني ناخذ الخبز وبعد نحط فيه شوية زبدة هكايا، كان من شيره بركة مش الشيره اللي باش نحط فيها ال farce، باش من بعد تجيني قرموشه كي تدخل لل four. هذه كعبه كملناها. عندنا déjà fromage باش نحطوه مع ال préparation تاع الدجاج، نشخشخوها وشوية بصل، نحطوا فيها شوية الهريسه نتاع صبره. بنا بنا هي تحب الموزوز، نشخشخوها لها بالهريسه. هي الحاجة الباهيه اللي الهريسه نتاع صبره الحرورية نتاعها مستحبة، مش كل حار، حتى لونها محلاه. هنا نزيد نحط شوية فلفله، شوية farce. donc هوني نجيو نحطوها هكا ومن بعد بالصحفه نحصروها هكا باش نجمو نحطو الكعبة الاخرى اللي بحذاها، نزيد اللي من بعده نحطوها بحذا اختها، نكمل الكل ونرجع لكم نوريكم كيفاش هو هكا مزين جو. كملنا اكل mini tacos نتاعنا، شو محليهم مزيانهم، شنو ناقصهم؟ الرشه نتاع الموتزاريلا و direction four. بربي شقولكم بنينه تعمل الكيف. هذا حتى كان ما عينكش باش طيب، تك تحط في ال four ونرجع لكم. اي يا سيدي، les tacos حضروا. هو شنو نحطهم في ال four juste على كل gratinage نتاع الموتزاريلا، بعد انتوما فوحوا كيما تحبوا، شوية بصل شوية معدنوس، بعديك تهز تك تقولي ما بنها. جبنا المكونات واللوازم، طلعوا شو اسمها ال recette نتاع اليوم، اسمها ال lazy cake، معناتها الجاتو بخلي على الاخر، ساهل على الاخر، لا يتحط في ال four لا لا حتى شيء. عندي شوية بسكوي، شوية شوكولا، شوية كاكاو، شوية حليب، شوية زبدة، هذوما الكل باش نعمل بهم جاتو. حسيلو اول حاجة باش نبدا بها باش نقص هكا البسكوي نفتفتو، كلموك اخر دقيقة وبداو. اي والله لي نفرح انا كي نجيب حذايا ضيفتي، هذا فيه برشا beaucoup d'amour راهو. انا نحب نعرف ساعة حاجة، علاش الوقت يتعدى في ساعة؟ ماذا بيا يولي 48 ساعة، يولي عندي 4 يدين و4 ساقين وزوز مخاخ ومنال junior ومنال senior باش نجم نعمل الافكار اللي عندي الكل. فهمتوني عاد؟ توا باش نحضروا la crème اللي باش نصبوها. توا باش نحضروا la crème اللي باش نصبوها في وسط البسكوي، باش نعملوها هكا. كملنا كالبسكويتات هكا، ولا يشبه البسكوي هذاك بومية تاع التسعينات. وينكم؟ والجاتو هذايا يشبه شوية خبزه الهواء، اما هذايا بال façon تاع الشوكولات هكا يبدا gourmand وبنين على الاخر. تنجم حتى تعملوا gâteau d'anniversaire يجي زاده ياسر مزيان وما شدش برشا وقت. donc توا باش نتعداو la crème نتاعنا اللي هي فيها الحليب، باش نحطوا فيها السكر. اختاروا كاكاو نوعيته باهيه اللي هو 22 24 سنة، هذا لازم تامي، لازمنا نصفيوه. نقول لكم حاجة، الكوجينه راهو كيف ولازمكم تبداو عاملين جو، sinon beaucoup d'amour ما فماش. هاني صفيتو الكل باش نخلطوهم في البارد ونحطوهم فوق النار كيما الكريمة بالضبط. توا نحطوها باش تطيب ونقعدوا نحركوا فيها باش ما تشدش وما تكعبرش. باش نحط لها مقدار 100 غرام chocolat noir، وباش نحطو زاده الزبدة وخلط خلط خلط. نجمو في بلاصة الحليب ال quantité نتاع الحليب تحطوها ماء. ريحه الشوكولاتة بنينه على الاخر، فرحت فما شكون باش يجي بحذايا وكبسني هكا باش انا نعملها. توا باش نصبوا la crème، اما شنو نخليوها تبرد شوية قبل ما نصبوها. عرفتك اللي بسكوي يعطيك القرموشه وهي هكا شوكولاتة بنينه، surtout توا عادة بردت الدنيا وموسم الشوكولاتة ابتدأ. باش ناخذوا مغرفه ونبداو نحركو، نحركوش برشا برشا برشا. باش ناخذوا papier cellophane باش نعملوها كيما saucisson، من بعد باش نقصوها هكا محليها تجي او حتى من الواحد. نخليكمش تستعملوا برشا معون كي يجيكم ضياف، والله باش تعجبكم برشا. كي جات باهيه باش تجي باهيه مالا هبال. نستويوها ساعة هكا بالكدا باش ما ناخوش ال risque باش نزيد نقص papier. العوام الاخرانيين فما برشا وصفات هكا و des plats، كل مرة نسمعوا بحاجة جديدة تعملت وولات tendance. راهو الفن راهو ريتوها كيفاش. donc هذو باش تجي كلها فرد واحد. voilà ريتو الجاتو نتاعنا كيفاش. توا باش نخليوها تبرد pendant 15 minutes هكاكا 20 minutes، ما تجي الضيفه كان اموري واضحة. hop là à toute. هيا يا سيدي نتعداو للمقرونه، مقرونة الفريدو اليوم، sauce blanche فيها champignons، فيها دجاج، فيها tomates cerises. باش نبداو اول حاجة انا سبقتكم وحطيت الماء يغلي باش نحط فيه المقرونه ونتعداو نوريكم الصوص ونحطوا المقرونه. توا نتعداو للصوص، نحط شوية زيت زيتونه ونحط من بعدها شوية زبدة باش الزبدة ما تتحرقش والزيت ما يتحرقش. تحطوا الزوز مع بعضهم يعطيو بنه ساعة ومعاهم الجو. باش ناخذوا شوية ثوم نخليوه يتقلى، خليها تشتش شوية ساعة. باش نحط ال poulet، نحطوا لها شوية ملح شوية فلفل اكحل. كان عندكم basilic استعملوا basilic، خاطر ال basilic ما نلقاوهش ديما ديما ديما. نحطوا شوية فلفل اكحل parce que باش نحطوا فيها برشا فوماج ما نحطوش برشا ملح. قلت لكم راهو حتى كي نبدا مزروبه نبدا نطيب وعامله جو، ونحب العبد اللي ياكل يبدا فرحان، ياكل فرحان ملا بنا. لازم الدجاج يطيب بالكدا بالكدا، وكان تنجموا قصوه طريفات هكا صغار على الاخر تشتشك ال poulet نتاعنا. donc توا باش نزيدوه كيما قلت لكم ال tomates cerises، حتى كان ذابلين شوية مش مشكل راه. وهوني باش نحطوا champignons، باش نزيدوها كعيبات ال basilic. المقرونه normalement طابت. خليتش 3 مغارف هكاكا نتاع الماء نتاع المقرونه باش نحطو مع ال sauce. déjà هو عاقد على خاطر l'amidon هذاك باش يزيد يعقدها المقرونه نتاعنا. واللمسه الاخيرة اللي هي crème fraîche ولا crème liquide. الله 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 الله، اش بها سكتت؟ بنا بنا بنا. اوه اسمع، ملا ريحه ملا بنه ملا ريحه ملا بنه ملا بنه ملا ريحه ملا ريحه ملا بنه. انا اخترت بابوشه، تنجموا تحطوا penne، اما قلنا المرة اللي فاتت توا صورنا penne، قلنا خلينا نبدلوا شوية. وانا وايمان نحبوا البابوشه، ايمان اللي تصور معانا هكا كل مرة باش نعرفكم شوية ب l'équipe. هوني المقرونه اللي سمطناها باش تدخل فك الصوص وك الدنيا. باش نحكي لكم هوني انتم تشوفوا في التصويره وانا صوت وصوره ورائحة. امور بنا ما نفركوش، امور تشخشيخ كيف كيف. الجبونات ما قلتش جبنه، je dis bien جبونات. هون عناش الموتزاريلا، نحطو كالموتزاريلا. وعنا هذا مش يفوح، هذا خديته fromage cheddar، راهو فيه بنا مش normal. وهو شو généralement علاش يحطوا les fromages؟ باش يزيد يعقد داك ال pâte وال sauce والكل، وفرد وقت يعطيك التجبيده والملوحيه. على ذاك ننصحكم ما تملحوش برشا، شك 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 تتجبد بالبنه. بلا تنويشه هذيا كل مرة تجيب لنا challenge احسن من الاخر. اي مريقلينا، يلا باش نزينوها توا هكا شوية. انا راهو لازمني نذوق شنو اللي عملت. ملا بنا، خليتها اخر حاجة باش تقعد لها سخونة. ملا بنا عيستي من العيب، استنى الضيفه. يا عيني يا عيني على الكيك. كملنا كل شيء، هي عملت retard ظهر لي. ريتوها هذه توا باش نحلوها. يا اخي كيفاش عملت لها انا؟ شبيها هكا؟ ما حبش تتحل. من لا يا عجبكش نحلوها بالمقص. hop là هكا خير. اما انا راهو باش نربح الوقت حقا حطيتها في congélateur، مازال شوية راهو نحطوا لها الكريم وباش نزيد نعاود نرجعها، فهمتوني؟ هوني انا ذوبت شوية شوكولا، شوية تونه زيت، من بعد كي نجي باش نقصها وتبرد تبداش ياسر كاسحه وما نجمش نقصها. اي huile كان عندكم huile de maïs ولا huile de tournesol، en plus كي نحطوا ال couche نتاع الشوكولا من فوق تحسها تلحسها الغولة. كان فما هكا حاجة مش مستوية تستوي. يلا voilà ونغطيو les parties الكل، نخليو حتى بلاصة مغطيه من هوني من هوني شنحوالها. donc هذه توا باش نحطها في ال congélateur، نخليها تبرد شوية وحاضره لل dégustation. 1 2 والله ما نحكيها لدريس هذا. yes هذا المطلوب. ملا جاتو وملا بنا، كي تجيو تقصوه لازم ماء سخون دخلوا فيه هكا السكينة، و de préférence السكينة اللي نقصوا بها الخبز، ونقصوا les tranches نتاعنا. منظره يفتق هايل ما يتكلفش، وطياره طيارة طيارة طيارة. شيخه هنا على القصة هايلة. شقعت توا باش نحضروا اكل القهوة نتاعنا في ال cafetière راس رويس. كل حاجة باش تشريها جديدة لازم نوريها لكم. كهو ولينا عيله واحدة توا، اسره مع بعضينا. بالحق كي نلقى فازة هكا sympathique وكل توا نولي نصورها لكم. نحط هكا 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 هكا، اي نحطوها فوق الغاز توا، نقعد نستنى في صاحبتي. اي يا سيدي عملت كل شيء من المالح للحلو للتنويشه لكل شيء. توا قعد نستنى في صاحبتي، نعمل قيده هكايا sympathique وكل شيء. oui خلطت؟ لا لا عليه ماك جاية بجدك تحكي ولا تفادلك؟ اي وين هذا اللي طيبته توا؟ شنو نعمل له؟ باهي نبعث لك بايتك. تشاو. OK تنذوق وحدي. في بالي باش تونسني في الذوقان نتاعي. مقرونة c'est sûr باش تجي بنينه، ماهيش مقرونة sauce blanche ما تجيش بنينه، surtout من عندي انا. بردت شوية مثلا. التاكوس باش نحط لهم شوية قارص. بنه بنه بنه. Bien sûr لازمني نذوق صنع يديا lazy cake. تعرفوها وختامها مسك، وختامها مسك. ملا بنا وملا lazy cake. كلمة جربوهم الكل وتبعثونا les photos ونتعداو لل top ولا flop. والله هايلة هذه عجبتني. خلينا نشوفوا واش فما حاجات بنينه نجربوها مع بعضنا. اي هايلة هذه، لقيتها ça y est. فما فيديو عامله 9.8 millions de likes. طلع قداش عامله من vues؟ 90 millions de vues، 90 millions de vues، راه مش normal. حسيلو سهلة على الاخر، ما فيها حتى شيء. اسمها يا سيدك يا بن سيدك potato bubble pillows. خذاو purée نتاع بطاطا، زادوها فارينه وزادوها نشا، خلطوهم مع بعضهم ومن بعد حلوهم وقصوهم هكا des morceaux صغار، عملوهم بال fourchette وقلاوهم، و apparemment بنينه على الاخر. من بعد فوحوهم، تظهر بنينه وتحسها هكا خفيفة من داخل، هايلة. اي برا برا، اي هذه لازمنا نجربوها، لازم. اي اي جبتك الصحن باش نقليو الواحد. هوني حضرت déjà البطاطا، انا خديت كعبتين بطاطا وعملتهم purée. Surtout توا coupe du monde وشوية شيخات وتناوش، كان تنجح هذه جربوها. هذه تحطوا فيها نشا وفارينه، باش نحطوا لها شوية ملح وشوية فلفل اكحل. نجمو نعملو اجتهاد من عنا ونحطوا البابريكا، mais خلينا نتبعو كما هو قال. علاش تفلسيف؟ بحال هو تفلسفي تسمى. هذه لازمها تتخلط باليد باش تولي pâte سهلة مهله، نصورها بنينه الحقيقة. معناها الفيديو توا تلقاو حاجة فيها بطاطا تلقاها ضاربه على الاخر. المرة اللي فاتت زاده جربت hash brown، زاده كيف كيف مش normal، ياسر بنين. Voilà ولات une pâte تشبه شوية ال gnocchi، juste ال gnocchi يحطوا لها العظم normalement، كان صدقني ربي. Voilà هذه ال pâte نتاعنا، وهي من بعد عملت؟ عملتهم des boudins. شفتوا la pâte كيفاه؟ شو ولات la pâte كيفاش هبي. Donc هذيا توا واش نعملوا لها؟ ناخذوا شوية نعملوها كي ال boudin هكايا، هايلة هايلة هايلة. خلينا نعملو boudin مزيان، مش مزيان boudin، ما حبش يجي boudin مزيان. هاي c'est bon، نقصوهم هكا ومن بعد بال fourchette باش نعملو لهم هكا. Hop لاش hop لاش، ملا فازيت هذا والله sympathique. يلا خلينا نقليوهم هذوما. اهلا نقليوهم ونشوفوا ايش تعطي. ما عادش تعطي باش نستعمل بطاطا مفقودة، الدنيا الكل مفقودة، الزيت مفقود. اوه تنجح يا جماعة، تنجح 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 تنجح. انا الحقيقة عجبتني ال recette هذه، هايلة سهلة ماهله بالحق عجبتني، en plus بنينه وخفيفة. لما حاله juste النوعية نتاع البطاطا، ما يلزمش البطاطا الحلوة، لازم البطاطا هذيك نتاعنا هايلة، خاطر البطاطا الحلوة يخليها تشرب برشا زيت ظهرت لي. Sinon je valide. تعرفوني انا مع المالح ما نفدلكش. حسيلو كهاو توا لشنو باش نتعداو؟ للدمق شترقه دق. احنا توا في قلب ارينا، l'adresse اللي باش نجربوها اليوم في قلب ارينا، spécialité نتاعها des brochettes من ال poulet لل viande rouge للكباب لل cordon bleu. انا وياكم نمشي ونجربوا la nouvelle adresse هذيا اسمها ماميكا، ريحه تشهي، خبز ظاهر بنين مش normal. ناخذوا ساندويتش مشخشخ هكا كيف ما انا نحبه. يلا بنينة تنصحني بيها؟ صحيح. ميرسي. ولا ماميكا مش قولك. Mamika, c'est ma belle-mère, c'est la source d'inspiration تاع عائلة كاملة نحبوها برشا نموتوا عليها و nos enfants عيطوا لها ماميكا، معناتها c'est la mamie en même temps c'est la mamie moderne, c'est la mamie poule، برشا حاجات هي عملتهم. D'ailleurs المرقاز نتاعها هي la recette نتاعها هي spéciale، les matières premières الكل من اللحم ال poulet كل شيء معناتها رانا ناقفوا عليه، نمشيو نحنا انا et mon mari en fait نختاروه. بالكعبة بالكعبه، بشوي بشوي نوسعوا بينا. تعملوا les brochettes. صحيتك، la devise نتاعنا نظافه. كيما فسرت لك، نحبوا على الحاجة نظيفة نتاعنا نحن. معناتها انا déjà مغرومه ب les brochettes من قبل، ديما ديما نحب كل شيء في les brochettes، les salades ب les brochettes، les sandwichs، فهمت؟ كل شيء grillé. زاد بعدنا شوية على المقلي، à part شوية فريت، معناتها الاكثرية كل شيء grillé. هي en fait c'est la brochette fumante، c'est la fumée اللي خارجه من les brochettes وكل. حتى كي يجيو بحذينا، حتى les invités، صحابنا وعائلتنا كل، ديما اسمع، ما تعبش روحك، هكا عملنا شوية des brochettes ولا مشيت فينا les brochettes، les brochettes. الخبز كي نقول لك la recette قعدنا فيها peut-être 3 4 mois، ونحن كل يوم نجي ونعملوا شوية déception. بعدها قعدنا quand même، on a tenu bon، وقعدنا نحاولوا وقعدنا حتى لين وصلنا la bonne recette هذايا. بديت هي l'idée هكيك بديت، عرفت؟ اخترنا كل شيء de A jusqu'à Z نعملوه عنا وبنظافتنا وبال savoir-faire نتاعنا، حتى نخرجوا produit اللي ما تتبدلش ال qualité نتاعو لا سنة العام الجاي، كل شيء كما بدينا معناتها. voilà، فرحتني برشا اللي عجبكم. بلا ماميكا هذيا. اش قولك فيها ماميكا؟ On a les sandwichs spécial. On a pain nature و pain piquant. OK، موزوز كيفنا. و les sauces mayonnaise وكل انتم تعملوهم نتاعكم انتم، مش هذيا ال spécialité نتاعكم؟ فما les brochettes viande hachée au fromage ولا عادي. معناتها فما وحود farcies من داخل بالفروماج وفما وحود normal ما غير فروماج، ملجه وبنه. فما les cordons bleus، cordon bleu fumé، فما cordon bleu mexicain. نحب حاجة فيها هكا تجبيده نتاع fromage. viande hachée fromage. باهي، وانت باش تنصحني؟ كلهم بنين. اما انت اكثر واحد عجبك pain nature في وسطو viande hachée و fromage. حمزه، انت شنو تحب؟ مرقيز في وسطو عظمه بالهريسه، بنين راه بالهريسه ملا بنه. sauce piquante هي ب supplément عظمه فيه. والبنه جات، يعطيك الصحة، ريحته بنينة على الاخر تشهي، لازم نذوقوا. الله، légumes sautés والمرقيز والواحد. بنة بنة بنة. العمة تروبت ومشيت، انت قلق. خبز حاجة magnifique. ملا بنا، المطعم تاعو ياسر بنين، كلشي عليه معمول في الدار، المرقز كيف كيف، عجبك ولا؟ صحة. ان شاء الله عجبكم les bons plans تاع اليوم، ciao bisous. سبرة طبخ المبدعين. الدرة.